بتاع ستات وعايز يخرب بيتها، بيعمل قعدات مش ولا بد وياخد فيها جوزها معاها. مرات الشاعر أمير طعيمة كشفت المستور كله وبينت للجمهور الوش الحقيقي لأكرم حسني، وكله على عينك يا تاجر ببوست على الفيسبوك. تعالوا نقول لكم ايه الحكاية. في الساعات اللي فاتت أكرم حسني اتصدر الترند، والأول مرة ما يكونش بسبب تصريحات لذيذة ولا عمل فني جديد ولا دور حلو مثلا. ودايما متعودين انه أكرم بعيد كل البعد عن المشاكل تماما، لكن واضح كده ان مرات الشاعر أمير طعيمة كان ليها رأي تاني، لأنها بتوجه له اتهام صريح جدا إنه بيخرب بيتها، وإنه بياخد جوزها يعرفه على ستات ويقعدوا معاهم، وإنه الكلام ده مش موجود، لكنه ظهر أول ما اتعرف على جوزها. وكتبت في البوست وقالت: سبب رئيسي في خراب بيتي التفكير ده وصاحب الفكرة دي والقعدات اللذيذة اللي أنا رفضتها وهرفضها وبرفضها. وكملت كلام وقالت: أنا بيتي قائم من 16 سنة، محدش لا زعزعه ولا قرب منه، ودي نتيجة إنك تدخل ناس بيتك معاهم ناس بتسمم أفكارهم. استقرار بيتي فوق أي اعتبارات يا أكرم، ولو أنت هديت بيتك لأسباب القريبين عارفينها، ما تسممش أفكار جوزي زيك ولو إنها خلاص انتهت. يا رب تكون مرتاح أنت وهي، حسبي الله ونعم الوكيل فيك أنت وهي. طب هي مين أصلا المقصودة بكلامها؟ من شهر واحد بالظبط في أنباء انتشرت إن مرات الشاعر أمير طعيمة دخلت المستشفى بسبب تدهور حالتها الصحية، وإنه السبب في ده هو اكتشافها لخيانة جوزها. والكلام كتر وقتها وما كانش حد عارف الحقيقة فين، على الرغم من إن أمير ومراته قصة حب من سنين طويلة، وعمر اسمهم ما دخل في إثارة الجدل دي ولا الترندات، لكن وقتها مفيش أي حاجة أكدت الأخبار. لكن دلوقتي مع البوست ده الصورة وضحت شوية للجمهور، واللي حس إنه بكده ده دليل إن الأخبار الفترة اللي فاتت كانت صح، وإن السبب فيها زي ما هي بتقول في البوست بتاعها هو أكرم حسني، لكن لازالت شخصية البنت دي مجهولة. تعليقات الناس كانت ما بين مؤيد وما بين معارض على رد الفعل، في اللي يقول إن اللي هي عملته ده ما يصحش ودي أسرار بيوت وما ينفعش تتهم حد اتهام خطير زي ده في العلن، وفي اللي كان عايز يعرف الحقيقة كاملة علشان يحكم ما بينهم، وفي اللي قال إنها صح علشان بتحافظ على بيتها. دلوقتي بقى جه دوركم انكم تقولوا لنا رأيكم، شايفين الكلام اللي هي قالته ده ممكن يكون صح ولا لأ؟ وهل لسه في أسرار ممكن تتكشف الفترة اللي جاية؟